مصدر جوه نادي الاهلي، ومش لازم نقول المصدر مين، او حتى مش لازم، كده كده هيتعرف الكلام ده اذا كان صح ولا حقيقي. تعالوا نشوف الاخبار اللي اتقالت من جوه نادي الاهلي او المصدر من نادي الاهلي قالها. اولا كده، حمزه علاء لا يرغب في تجديد عقده حتى الان، وبالتالي سيرحل اللاعب حر في نهايه الموسم، يعني زيه زي اكرم توفيق، بحثا عن المشاركه في المباريات. ملف اكرم تم اغلاقه نهائيا خلاص. إذا وافق على شروط النادي سيتم التجديد له، وحال عدم حدوث ذلك من المتوقع انتقاله للشمال القطري. أولا كده بس في موضوع أكرم توفيق، بالعقل بس، ومحدش يقول لي انتماء ومش انتماء، الشغل ده مش عايزينه يعني. تمام ليه؟ واحد معروض عليه 20 مليون جنيه من النادي الأهلي، 20 ده بالإعلانات، يعني هم 15 زائد 5. وفي نفس الوقت اللي معروضين على أكرم دول معروض قدامه تاني 80. 80، يعني هو معروض عليه الربع من النادي الاهلي. ومحدش يقول لي بقى اصل ده الاهلي ومش الاهلي، ولا لا، ولا اهلي ولا زمالك ولا اي حد. ما تزعلش مني، مصلحتك انت كبني ادم. هو الجمهور هينفعك؟ لا. ايه اللي هينفعك؟ مفيش حاجه هتنفعك بجد والله. يعني اللاعب يختار اللي هو عايزه، دي حقيقه يا جدعان. والناس زعلانه ليه؟ بجد والله. ولو اي لاعب اختار كده سواء من هنا او من هنا يا جدعان، ده حقه. هو شايف ان هو كده هيأمن مستقبله. لكن لما تقول لي 20 قدام 80، لا معلش، هتختار ال 80. خدها على نفسك انت، خدها على نفسك انت كمشاهد. ايه هتقول لي عادي؟ لا لا، هختار ال 20 اصل الجماهير. ايه هتعمل لك إيه الجماهير؟ الجماهير بتشجع يا باشا، ولو لقوك انت حلو في الموسم هيشجعوك، لقوك في اخر الموسم زي الزفت هيشتموك ويلعنوك. خلينا واضحين. تمام، الجمهور قلاب. الجمهور الا قليل قوي، واللي بيفهموا كوره ما بيقلبوش. يعني اللاعب تلاقيه مستوى حلو، اوبا انت لعيب كبير، ولا يشيلوه على الراس. اول ما يلاقوا مستوى وقع شويه، لا لا يقعد احتياطي وواحد تاني ينزل. هو ده الجمهور. تمام، ما بيفتكرش الحلو، بيفتكر الوحش بس. تمام، زيه زي بقيه البشر يعني. فلما تلاقي واحد معروض عليه 20 قصاد 80، فما تقوليش لا معلش يعني مش هرضى. فالكلام يكون ببساطة وبوضوح، اللاعب حقه يقول كده، لان مفيش وجهات، يعني مفيش تقارب من وجهات النظر. 80 قدام 20، عارف لو 50 60 هقول اهي ماشي تعدي. لكن لما تقول لي هديك 20 وخمسه اعلانات، يعني مش مضمونين يا يا لا، وهتديك 15 وواحد تاني هيقول لي 80، لا هختار ال 80. طبيعي، وخلينا ماشيين يعني بالحق والمنطق. لا هختار ال 80 ومش هختار ال 20. ده في ملف اكرم. هل اكرم غلطان؟ لا. اصل بقى بص بقى، الناس تانية تطلع تقول لك يا اكرم ده الاهلي شالك في عز ما انت كنت متصاب، جالك صليبي ومش عارف. يا جدعان ثواني، هو جاله صليبي وهو بيلعب في الشارع؟ ما جاله صليبي عشان كان بيلعب في الاهلي وبيخدم الاهلي. يعني كان بيلعب في الاهلي فاتصاب وهو بيخدم الاهلي. فايه اللي الاهلي شارك؟ لا الاهلي ما شالكش، الاهلي اتصاب، الراجل اتصاب وهو بيلعب في النادي الاهلي، واتصاب من اجل النادي الاهلي، فالاهلي ما شالوش في حاجه. الاهلي عالجه، ما ده الطبيعي، ما اي نادي بيعمل كده. هو انت بتبدي عليه؟ هو انت بتجبي عليه؟ ما ده الطبيعي ما بين اي حد. فالناس اللي بتقعد تطلع عشان اهلاويه يقولوا الكلام ده، لا انا ضد الكلام ده. يعني الونش عندنا لما اتصاب 3 مرات، اتصاب وهو بيلعب للنادي. الزمالك ما شالوش، ده هو اللي كان شال النادي، فعشان كده اتصاب من اجل النادي وهو بيلعب في الارض. تمام، فعادي. لازم الزمالك يعالجه، لازم الاهلي يعالجه، ده الطبيعي يعني. فالاهلي شاله وما شالوش، والجميل ومش الجميل، جميل مين؟ هو لو لاعب وحش ما كانش ظهر من الاول. هو لو لاعب على قده ما كانش خد مكان. هو لاعب كويس، اكرم لاعب كويس. بس يعني عشان نكون قفلنا الموضوع، سيتم فتح ملف التجديد للثلاثي محمد الشناوي ورامي ربيعة وياسر إبراهيم خلال الأيام. أولا كده، أنت هتجدد لياسر ليه؟ بجد والله. يعني ما تشوف مدافع تاني. هل ياسر عاجبك أداؤه؟ لا. رامي ربيعة رغم إنه بدأ موسم حلو جدا، واقع واقع دفاعيا، هتجدد لهم؟ طيب هتجدد للشناوي ليه؟ ما تمشي الشناوي. ما تمشي الشناوي بجد، يعني انت لازم تمشي الشناوي. الجمهور مش عايزه، هو اقل مستواه او مش مركز، ما تمشيه زي ما انت كنت بتقول. المهم بيقول لك ندرس تمديد عقد مصطفى شوبير وكريم الدبيس. اعتقد ان هم هيجددوا بس كريم الدبيس لسبب واحد بس، وهو اصابه الباك الشمال بتاعهم، فقط لا غير، يحيى عطية الله. عشان كده هيجددوا له. وعلي معلول، فين علي معلول؟ بجد والله، فين علي معلول من الموضوع ده كله؟ يا جدعان الاهلي متصاب كله، ما تجددوا للراجل. الراجل النهارده طلع قال لك انا عايز موقف نهائي، عايز اعرف هيتجدد لي ولا لا عشان امشي، عشان اشوف اي نادي تاني طالما انتوا مش عايزين تجددوا لي. فموقف برضه مش حلو ومش كويس جدا مع علي معلول، واتمنى يقدروا بقى. الراجل ده طلع عينه بجد عشان خاطر النادي الاهلي، وجاله عروض كتير في اوقات كتير عشان يمشي، وهو قال لا اختار النادي الاهلي، فيا ريت يجددوا له، ويعني يفتكروا له الحلو، ولا اكتر ولا اقل.